أهلا بكم في هذا الفيديو سنرى كيف نصرف الأفعال الغير قياسية إلى الماضي irregular verbs عادة في اللغة الإنجليزية عندما نريد تصريف فعل إلى الماضي نضيف له ed I play, I played I talk, I talked I help, I helped نضيف ed إلى آخر الفعل لكن هناك عدد كبير من الأفعال 300 فعل تقريبا لا تصرف بهذه الطريقة ولا تتبع هذه القاعدة لذلك يجب حفظها على حدة لكن في الحياة اليومية لا نستخدم جميع هذه الأفعال نستخدم فقط تقريبا 200 فعل غير قياسي صدر اليوم بعض القواعد بعض الطرق التي تساعد على حفظ وتذكر كيفية تصريف هذه الأفعال إلى الماضي فهي كذلك سهلة فهناك قواعد يمكن أن تتبعوها لكي تحفظوا هذه الأفعال في البداية سنرى الأفعال التي لا تتعرض إلى أي تغيير هذه هي الأفعال التي تبقى هي نفسها بت يراهن I bet في الماضي I bet راهنت يعني يبقى نفسه bid bid broadcast يبث broadcast بث نفسه burst ينفجر burst ينفجر cast cost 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 يكلف يبقى هو نفسه في الماضي وفي المضارع cut cut I cut أقطع I cut قطعت forecast hit hurt let put quit rid set shed shut split spread thrust wed wet هذه الأفعال لا تتغير تبقى هي نفسها الآن صنع الأفعال التي نضيف لها T في الماضي نغير D إلى T مثلا bend يطوي bend أو bend ينطوي bend ينطوي أو يطوي bend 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 في المضارع bend في الماضي build يبني build banner land يعير send يرسل send أرسل spend يصرف spend أصرف هذه الأفعال الخمسة تتبع نفس القاعدة أغير D إلى T المجموعة التالية هي مجموعة من الأفعال حيث يتغير فيها الفعل I في الفعل إلى A لتحويله إلى الماضي ثم نغير A إلى U لتغييره إلى past participle في الأفعال السابقة التي رأيناها الفعل يبقى هو نفسه في الماضي وحتى في past participle لكن هنا ليس الأمر كذلك في الماضي نضيف نغير I إلى A ونغير I إلى U في past participle لحظوا أن نطقنا كفرق بيغان بيغن دعانك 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 رانك رنك شرانك شرانك سانك سنك هذه نفس اللائحة تتم للائحة السابقة هنا لائحة أخرى من الأفعال سهلة لماذا؟ لأننا نغير I في الفعل إلى you في الماضي لكن الماضي والpast participle يبقاني نفسهما ليس هناك أي تغيير Kling, clung, clung Dig يحفر دج حفرة دج محفور Fling, flung, flung Hang, hung, hung Sling, slung, slung Spin, spun, spun Stick, stuck, stuck Sting, stung, stung Strike, stuck هنا خطأ لم يكتب R تم نسيان كتبت R Struck, struck Swing, swung, swung Win, one, one المجموعة التالية من الأفعال نغير فيها I إلى O أو U ضحلوا Bind, bound, bound Find, found, found Grind, ground, ground Wind, wound, wound يجب أن تنتبهوا فليست جميع هذه الأفعال متشابهة لاحظوا caught و taught لدينا هنا حرف A لكن في الأفعال الأخرى لدينا حرف O لكن على كل فهي متشابهة في طريقة التصريف المجموعة التالية مجموعة سهلة كذلك لاحظوا نقوم بإزالة هذه الفوالز E, A الفوالز الموجودة بين consonants ونغيرها بO وفي نهايتي الفيحة لنضعوا حرف E هنا خطأ وليس خطأ في الكتابة فروز فروز speak, spoke, spoken swear, swore, sworn steal, stole, stolen tear, tore, torn wake, woke, woken wear, worn, worn weave, wove, woven هنا يتم تقصير هذا الصوت E إلى A keep, kept kept sleep, slept slept feel, felt felt bleed, bleed feed, fed meet, met lead, lead lead أما في هذه المجموعة الأخرى فيتم نطق الحرف أو الصوت في الوسط بطريقة مختلفة لاحظوا معي deal في الماضي هو dealt لا نقول deal لا dealt dealt dream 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 فبالإضافة إلى الحرف الذي أضفناه في نهاية الفعل قمنا كذلك بنطق هذا الفوال هذا الصوت بطريقة أقصر بطريقة مختلفة dream dream dreamt dreamt mean mend mend read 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 لاحظوا نفس الكتابة لكن النطق مختلف I read أنا أقرأ I read قرأت hear heard heard هذه مجموعة أخرى نغير فيها I إلى O drive drove driven ride road ridden rise rose risen write wrote written on on المجموعة التالية نغير فيها O أو في الماضي تشترك في شيء واحد وهو E W في نهاية الفعل أما في past participle فتشترك في نفس الشيء وهو المقطع هذا المقطع on blow blue blown fly flew flown grow grown new known throw through thrown تلاحظون نفس التصريف لهذه الأفعال الخمسة هذه المجموعة حقا الأفعال التي يمكن أن نقول عنها أفعال غير قياسية إلى حد ما لأنها لا تتبع قاعدة مشتركة في تصريف الفعل إلى الماضي لكنها تتبع قاعدة مشتركة في تصريف الفعل إلى past participle لأن كل هذه الأفعال تنتهي ب-EN فلنقرها لنلاحظ هذه القاعدة bite bit bitten hide hid hidden نفس التصريف لهذه الفعلين bite bit bitten hide hidden eat eaten fall fell fallen forbidden forbid forbade forbidden forgive forgave forgiven هذين الفعلين يتطابقان في التصريف forbid forbade forbidden forgive forgave forgiven give gave given هذا الفعل هو نفسه نفس الأصل نفس أصل الفعل forgave forgave forgiven أضفنا فقط له هذه البادئة for give يعطي forgive يغفر لي see saw seen shake shook shaken take took taken هذين الفعلين مرة أخرى يتطابقان في التصريف shake shook shaken took taken المجموعة الأخيرة هنا the really irregular verbs المجموعة التي لا تشترك في أي شيء be في الماضي هو was or were past participle been do did done go went gone have had had make made made and